من كوكب الأرض أهلا بكم في البشير شو. من جامعة كربلاء قسم اللغة الإنجليزية أهلا بكم في البشير شو. كوكب الأرض أهلا بكم في البشير شو. كركوك من ناحية ياجي أهلا بكم في البشير شو. محافظة أربيل من نصيف ميثان أهلا بكم في البشير شو. من أمام الأوبرا هاوس في سيدني إلى سفينة ستاركس مرحبا بكم في كوكب الأرض كلية المستقبل الجامعة أهلا بكم في من كوكب الأرض إلى كوكب الفضاء أهلا بكم في البشير شو. من جامعة كركوك كلية الهندسة قسم مدني أهلا بكم في من الأرض إلى الفضاء البشير شو. من كوكب الأرض أهلا بكم في البشير شو. من قمة هاي تاتراس بسلوفاكيا طلاب كلية الطب أهلا بكم البشير شو. From which planet are you؟ زحل. من أرض الحلوم والزبرات الخربانة أهلا بكم في تستحق زيادة راتب بالله العظيم انت والله الله ده تصفق من كل قلبك. غثة في قلبي حسب ما اتفقنا بالاسبوع الماضي انه ناخذ شيء غث داخل حدث غثيث اكبر من عنده. هالاسبوع غثتنا اثري والله العظيم دا اقول اسريه والله دا اقول اسريه. غثتنا اسريه اجتماعيه عائليه محافظه للطابق الفوق. الحدث الغثيث الكبير هو الزواج يم اهلك. الحدث الغثيث الصغير هو الهواجس اللي تبدي تراودك باول 4 اشهر من الزواج، وحلم الوصول الى الاكتفاء الغذائي الذاتي ومخاوف الدخول في صراعات ومماحكات مع مواطني الطابق الارضي بزعامه الحجيه الله يطول عمرها. هذا الحلم الكبير يتمثل بالثلاجه القزمه اللي هي عباره عن ثلاجه صغيرونه بها رفين تحطها بغرفه نومك انت والمراه ويا دوب تكفي لها بطلين مي وقافي بالباب وقوطتين بيبسي بطح على ربع كيلو عنجاص على نص موزايه على نستلتين البيني حتى بالليل ترضيني. هاي اللي واقع المرة يعني ثلاجه امرجنسي مع حالات الطارئه فقط. الريس جديد يبذل جهد يعني مو مال ينزل درجه ويصعد يجر ويقرط. بوادر الازمه تبدا بعد يوم من نصب المحروسه. انت جاي تريد تصعد للبيت بشكل طبيعي وتصعد غرفتك وجايب وياك علاقه المواد المذكوره اعلاه البيني ورضيني وهالاشياء وتريد تدخل بشكل قانوني للبيت تحس نفسك ابو علاقه. تتفاجئ بسيطره الصفرة المنصوبه بين الصاله والدرج المتمثله بالحجيه بدشداشتها وفوطتها تتلقاك بنظره حزينه ويبدي العزف على الوتر العاطفي. ليش يمه؟ وكنا ثلاجه واحده ومعون واحد. اصعد يمه اصعد الف عافيه ترسها. احنا ما نريد بس راحتكم. احنا ما دايمين لكم الله ياخذني ويخلصني منكم. يمر اول يوم تجي ثاني يوم جاب وياك نفس العلاقه وهم بشكل قانوني فيبلش التصعيد شويه هنا وتبدي بوادر ازمه منافذ بين المركز اللي هو جوا والاقليم اللي هو فوق. سبحان الله جماعه هم فوق المركز جوا نفس الشيء. فيشتغل التسقيط وتحميل المسؤوليه للاقليم بالاضرار بمصالح المركز. جوزة المولد تفصل طف الثلاجه الفوق وهم جوا مشغلين 8 سبالت واربع كنتوري ومعملين ثلج. عيني ما ينزلون طبعا عندهم ثلاجه بعد. اضافه الى تشكيله منوعه من البسامير الخشابيه يا من تعب يا من شقى نربي وياخذ لنا الشناين حظ امهات السحوره وطبعا اقواهن اللي غلب لدوس. هذا القاضيه وهو ابنها محاضر مجاني مشتري الالبيني بالدين والثلاجه ماخذها اقساط. فثالث يوم بعد ما بيها مجال تضطر تبدي تهرب بشكل غير قانوني. سبحان الله حالك حال الجماعه الفوق يعني نفس الشيء.
فتقوم تتحس بالغراض بالقمصه لا تحطهن، لو ترجع للبيت تالي على امل تكون الحجيه نايمه، في حين اخوك الصغير العزاب مشتري نفس الثلاجه وتارسها بيره ومزات وما حد يحكي وياه. من تجي الحجيه تفتح الثلاجه مالته ويشوف القواطي الهيليجل والايفيز دعوفوه قوطتين يشربهن ويتشب وينام، بس تقول له على الاقل يشرب قبالي مو احسن ما يضمضم بالقمصله. فعزيزي المتزوج يا مهلك لا تحاول تصير وعود انت اول واحد يجيب ثلاجه قزمه، كلنا ندري بيها وكل العراق يعرف شنو المسار اللي راح تؤول له الامور. قضيها نواشف وقلبيني ورضيني. لا تنسون غثونا بالسوشيال ميديا وشاركنا بغثك واحنا راح نغث وياكم. خلصت فقرة غثوا في قلبي. تقدرون تتابعون بث سفينة ستار اكس كل يوم جمعة الساعة 9 على قناة DW العربية، وتقدرون تواصلون ويانا على عناوين المجدجة وهنا. شلون مطر هالاسبوع؟ خو ما قصر وياكم دعفس؟ عندك مقولة قلت بغداد بعد ما تغرق. فعلا ما تغرق. بس البارحة غرقت. لا هذا مو غرق، يعني يصير انسداد بمنطقة معينة، هذا ما يسموه غرق. غرقت ما مثلا 2017 ممكن غرقت. اما الان مشبكات 250,000 مشبك، يمكن من هال 250,000 مشبك 10 20 30 40 مشبك في مناطق منخفضة يمكن يكون مسدودة، هذا مو معناه غرق. عندما غرق عندما كل المناطق تستغيث، عندما يعطون الدوام الرسمي، عندما تتوقف الحياة هذا يقولون غرقت. عندما تتهدد أرواح يعني بغداد البارحة ما غرقت؟ هذا بيعتبر غرق، يعني غرق بعد معروف غرق يعني. نعم. اي هذا يعني انسداد بمنطقة معينة بالنفق وانسد، هذا مو غرق. نعم. أنا البارحة مثلا بنفق ساحة التحرير لقيت مي صحيح. أكيد يعني تعرف انت البنى التحتيه. قام يجادل على مصطلح الغرق، الا تسونامي يلا اعتبره غرق ابو علي شنقه. يعني الا مبقبق جوا المي يلا يقتنع غرقنا ابو علي شنقه. الحشد ما يشرب يعطينا المي. دعفس راح زايد. ما قلت له هيجي والله، قلت له مطيره شو قامت تنزل نجاين. شكرا للحشد لانه شفط المي. شكرا للحشد. الحشد مو سووا شركه مال مقاولات، سموها شركه المهندس، وراح نحكي بيها بالحلقه وش قد راح يخصصوا لها من ميزانيه جديده. هسه بالجديد يريد يسوون شركه مال اتصال. شغله يا واش بس خلي نفتهم شنو القصه. يعني شنو قصدك؟ شنو يعني؟ لقد عاد بث السفينه الان الحشد. خلاص ماكو احمد البشير بعد. شلون يعني شلون؟ علي فر النانو صخم عزي فر سوي اي شيء. سيد يمكن خلصت الجيجات؟ لقد عاد البث للاستقرار مرة أخرى. اشتري لنا حزمة يا معودة. ليش كل ما أحكي على شركة الاتصالات شو صايرة ما أعرف نرطينا القصة. القصة انقلبت بصراحة، بس اللي واصلني إنه الحشد يريدون يسوون شركة اتصال. يا واش خلي أفتهم القصة استوعب. منو السبب بالتقطيع غصون؟ زين ليش الإنترنت يقطع؟ المفروض وزيرة الاتصالات جاية من طرف فالح الفياض، يعني مقاومة للتقطيع. زين اشتراك على الانترنت المدعوم اللي سويته الست ايام حزمه، اشتركونا به. اليوم وزارة الاتصالات تقدم للناس خدمة جديدة نسميها الاشتراك المدعوم. هذه الخدمة هي لمعالجة غلاء أسعار الانترنت وسوء الخدمة المقدمة للمواطنين. من ميزات الاشتراك المدعوم اللي راح تقدمه الوزارة أنه راح ننطي انترنت مجاني 10 جيجا بايت لكل بيت عراقي. هاي الخطوة الهدف منها أنه نساعد العوائل المتعففة، بمعنى أنه حتى لو هو ما مشترك أصلاً بالإنترنت ولا راح يشتري أي اشتراك، راح ياخذ 10 جيجا مجاني. في حالة رغب بالاشتراك يكون سعر الاشتراك 15,000 دينار عراقي فقط، مقابل 100 جيجا خالصة إله، يعني تكون للمواطن فقط. إلك تطشرهن تحرقهن الذبن عليك بكيفك، ايش تسوي فيها؟ مالاتك ذن ال 100 جيجا. شوف انت حصتك من الناتج القومي العراقي نص كيلو نشا، طبقة بيض مائدة، 10 جيجا انترنت خالصة للمواطن. ظلت يمك بعد تريد تباوع على جيجات العالم وتظل تمطق لو تطلب لجوء. لو تشترك بانترنت 6 ايام حزمه ب 15,000، وشنو ال 15,000 ايش تاثر عليك كمتعفف؟
ما عندك فلوس، نص كيلو النشا ب 2000، طبقه البيض ب 8000، صار 10000، الداين 5000 من اخوك واشترك 100 جيجا. ومو الا تاكل، طب تفرج على امير بروز وهو ياكل. يلا يا ابطال، خوش سعر ترى وخوش حزمه. هذا النت المدعوم ما وصل لكل الناس، واكو ناس تسال يعني تقول نسمع عنه بالاعلام بس ما شايفين، ما متعاملين وياه، وين المشكله؟ يمكم لو يم اصحاب الابراج لو وين؟ الحقيقه مو يمنا المشكله، الاشكال وين اللي صار؟ اللي انا طبعا خليت ارقام للشكاوى، دا اتابعها بنفسي بشكل يومي. توصلكم شكاوى؟ توصلنا شكاوى، طبعا الشكاوى اللي وصلت انا اخر جرد عندي قبل تسجيل البرنامج 60% من هذه الشكاوى يرفضون بيع الاشتراك المدعوم، 20% من عندها يطلبون من الناس مستمسكات. مستمسكات مال شنو؟ يعني وده يشترك انترنت، ليش يطلب منا مستمسكات؟ طبعا انا نهيتهم عن هذا وصدرت كتاب قلت لهم ما مطلوب مستمسكات ونزلت بيان. متاكده من هاي السالفه؟ من جرتي متاكده على مود الجنسيه المواطن ما راضي؟ يا جمار قلبي صارحيني. الجرد من وراء الجنسيه لو من وراء ال10 جيجا؟ زعم اعتقد من مو على مود الجنسيه، لان المواطن العراقي عادي ينطي جنسيته باي شيء، اشياج مال فتح مجاري يروح ياجرهن ينطي الجنسيه. والبطاقه التموينيه وتأييد مختار وقسام شرعي. بعدين شلون واحد عنده انترنت وما مسجل بقاعده البيانات، وانت ضايجه على مود ما يريد يسجلون؟ امن بلد 6 ايام حزمه، الجرد يا معوده، الجرد. شلون واحد عنده انترنت بدون مستمسكات؟ انت متاكد تشتغلين بالحكومه؟ هسه اذا اجرد الحكومه القى اسمك بالتشكيله الوزاريه؟ ها؟ شنو بعد ميزات المدعوم 6 حزمه سودا بوجهي؟ سرعه بهذه ال100 جيجا عاليه جدا، احنا نسميها انليمتد سبيد، فراح تكون بقدر ما يتحمل الراوتر مالته بالبيت. واحتمال كبير ننقلب انا والراوتر، لان في السرعه الندامه. الانترنت بالعراق واصل مرحله بقت انت وراوترك. الانترنت هالقد ما سريع يطب بالبيت خطف جردة، الطب الباقه وتطلع وانت ما تلحق عليها، فانت حتى تكنك شويه زفت على ثلاثيات تسوي لك طسه بالهول حتى يخفف يمك الباقه تخفف، واول ما تخفف دخيلك بس خلي كنك يشوفوني اونلاين وروحا عادي، بس تسوي تسجيل دخول جردة طفر الانترنت من بين يدك. سرعته انليمتد يعني غير محدوده، ما تدري ايش قد. يعني انتم وزاره الاتصالات وحضرتك 6 حزمه، الانترنت مالكم شغل بيه، الموبايلات مالكم شغل بيها، الارضي منو ظل بالعالم يستخدم ارضي، الموظفين ما ادري ايش كم الف واحد ايش تسوون انتم بالوزاره؟ اقلها المواقع ايش يسمونه يعني؟ صعوبته انه المواقع الإباحية للأسف هي تحدي عالمي صارت وفي كل دول العالم، يعني ولأنه تجارة رائجة. يعني أنا الإحصائيات اللي من خلال الفرق الفنية اللي عندي تصل بالعالم 42 مليون موقع. 42 مليون؟ أنا أعرف بس 3. 42 مليون؟ ايش قد فايتتني اشياء بالحياه. الوزاره مسويه لهن جرد طلع لكل موقع مواطن. زين ممكن الوزاره تنزل بيان احصائي بيهن حتى نعرفهن ونتجنبهن؟ 42 مليون فدوه 6 حزمه، بعد لا تحكين هاي المعلومه، هن مواقع 3 والبلد ينام بال9. 42 مليون. زين 42 مليون كم نجم بي؟ كم نجمه؟ لا ما اريد افكر بموضوع علي، ما اريد خلص طلع الموضوع من راسي هذا. سيدي تدري منو اكثر واحد مكنس بالعالم؟ الجارود الله يرحمه مال المواقع الاباحيه اللي يشتغل موظف وزاره الاتصالات. يقعد يتفرج ويجرد وبالقانون وبلا VPN وانليمتد سبيد. زين ليش الله يرحمه؟ ليش عبالك بعد عايش؟ هذا غالبا بنهايه الجرده مات، صار عنده جفاف، حتى الصبغ مالته جرد. هذا كلش يحتاج ثلاجه قزمه. 42 مليون واحنا ما نعرف بس الازرق. شو الحياه ايش قد بيها تنوع ولا ادري والله. شلون حسدون ال 42 مليون موقع 6؟ كل ما نحجب موقع هم شو يسوون؟ اكو فد اليات فنيه يغير، احنا نسميه الاي بي ادريس، يصير تغييرات بالعناوين مال الموقع، فتستلزم متابعه مستمره او ملاحقه مستمره، فاحنا ماضين في هذا. لكن هذا احنا كله نقوم به الان من استلمت لحد الان بجهود
يعني ضمن الإمكانيات المتاحة عندنا. تحتاجون إمكانيات أكبر ممكن أن تضمن؟ بلي حقيقة نحتاج أكو أجهزة خاصة يعني ضمنت مبالغها في الموازنة الاستثمارية لعام 2023. إن شاء الله لو أقرت الموازنة الاستثمارية نحصل على هذه التخصيصات ونشتري هذه الأجهزة. هذه الأجهزة راح تسوي عملية الحجب، عملية يعني محكمة نوعا ما ورا الصينة. طلع بيها فلوس يا جمار قلبي، طلع بيها موازنة استثمارية، وأنا أقول الجرد ليش صار. اي راد اجهزه وفلوس نصرف كل شيء حتى نسيطر على 42 مليون موقع. 42 مليون علي شوف لنا موقع حتى اذا نبيع طبقه البيض النشا واحده ما يكفي بعد، عادي ما عندي مشكله. زين ست انت لا من الموبايلات ولا من الانترنت ولا من المواقع، ليش مفتحين؟ انا اقول بكل صراحه استلمت الوزاره عباره عن ركام من الفساد والفشل. اعرف هالكليشه مو جديد علي، كلهم استلموا فساد وفشل والايد الوحده ما لا تصفق، وبعدين ورا فتره انا ما عندي عصا موسى حتى اغير الوضع بعدين تجيبوا لي اجهزه، بعدين صوت البرلمان وراها ترجعين مدير عام بالوزاره ورا ما يقيلوك. خوتي مو جديده على الوزاره؟ حقيقه انا اصلا قديمه بالوزاره من عام 2003، ثم من عام 2007 فصاعدا مستشاره الفنيه للوزاره. صح. واغلب مشاريع الوزاره ويعني عملها تم يعني بعلمي وعلى ايدي حقيقه. زين وهسه بهاي الحاله الفساد والتركه الثقيله اغلبه مو كان بعلمك وعلى ايدك؟ ما سويتي جرده فساد الوزاره؟ يعني انت استلمتي وزاره خراب تدرين بيه مسبقا فقلتي هي جارده خل اصعد بروس المجاريد. فالح الفياض من سواش وزيره يعرف انه انت كل شيء تم على ايدك؟ زين ما دام انت تعرفيها لايصه ما تطلعين يا يمه شو اللي بهالهوسه؟ ثيرت بعض الضجه انه الوزيره راح يتم اعفائها، الوزيره راح تقدم استقاله او قدمت استقاله. يعني للاسف حقيقه كان بودي اقول انه اسعدهم بهذا الخبر، بس هذا في احلامهم انه اقدم استقاله. ما راح تقدمين استقاله اطلاقا. يلا استقاليتي لو ظليتي قاعده، هن حزمتين انترنت سرعتهن انليمتد وخطوط ارضيه ماكو. خليش قاعده جردي وقاومي باعتبارك من طرف المقاومه والله كريم. وبذكر المقاومه ومثل ما وعدتكم قبل اسبوعين الرمبه راح نصعد عليها السيد وزير التعليم العالي نعيم العبودي. بس يا اخي كل ما اجي اريد اشتغل نعيم العبودي القى روحي ملتهي باشياء شوي وانا اهم من عنده، فاضطر انزله من الرمبه واصعد غيره وارجع سرالي ورا. فاعتذر منك اخويا على المفاشل تصير بوجهك والله، بس انا هم مقصر وياك سابقا، فانتظر شوي. ايش بيك مستعجل؟ يجوز غسلتك تصير برمبان. اهدى اصبر على كيف على كيف على كيف على كيف على كيف اهدى على كيف على كيف على كيف اهدى على كيف اهدى على كيف اهدى. وشغله مهمه بالنسبه لجرده وجارد، فهذا موضوع طبيعي جدا بالكوميديا، يستخدمون اللهجات للكوميديا فقط، مو انتقاص من اللهجه ولا من احد. نشاقه ويا لهجات الموصل ولهجات الانبار ولهجات النجف ولهجات البصره ويا لهجات بغداد. احنا البغداد من نروح لاي محافظه راسا ينصبون علينا بغداد داوم داحك ظهري والله. ايش دا تسوي؟ دا ادرس. لعد ايش بيها لعد شنو معناها اصلا؟ والله ما ادري شو يعني. والله ما اعرف صراحه، بس دا داوم دخل اكمل. اصبر لي شوي على كيفك علي. اي المهم انت شفت ايش صار الاسبوع اللي فات؟ لعد انت وين كنت؟ لعد اللي صار الاسبوع اللي فات شيء كبير كلش وجديد كلش. اطلبوا الصلح ولو في الصين. طهران ورياض تنهيان سنوات القطيعة. بعد 5 جولات احتضنها العراق على مدى أكثر من 2 توصلت السعودية وإيران في 6 جولات إلى الاتفاق على إعادة العلاقات الدبلوماسية بينهما. هناك اجتماعات حصلت في العراق والعراق لعب دور الوسيط في إعادة العلاقات بين إيران والسعودية. في بكين وليس بغداد التي رعت 5 جولات من الحوار بين الرياض وطهران. طهران تثمن جهود الوساطة العراقية. من جانبه عبر شمخاني عن شكر بلاده للعراق لدوره في المفاوضات مع السعودية التي أسهمت في التوصل إلى اتفاق. نحكي عن مصالحة رعتها لأن السعودية مو بعيدة، السعودية بصف العراق وإيران بصف العراق، بالتالي
كل العمل الجهد اللي صار هنا، يعني الفندق اللي تم فيه الاجتماع والمطبخ السياسي هو عراقي. احنا؟ العراق صالح السعودية وإيران. طلع عندنا مطبخ سياسي يا ولد. والله ما ظل شيء ونبدي نتدخل بشؤون الدول المجاورة. ألف رحمة على والديك أبو فرات، ما قصرت. كفو من وديانك وجبالك. إن شاء الله سنة الأخ نشوفك بدول 7+1، والواحد هو العراق. صفقة للعراق. منو القليط من طرف العراق اللي اشتغل على الموضوع وكان السبب بالتصالح؟ القليط هو كبير القوم الذي يصالح عندما يتعاركون. دكتور عادل عبد المهدي شخصيا صارت اجتماعات في زمن الكاظمي بوساطة من رئيس الوزراء العراقي السابق مصطفى الكاظمي. محمد الشيعة السوداني. أول من بدأ بهذه الخطوات عادل عبد المهدي. قبل السيد عادل عبد المهدي منذ الحكومة الأولى للسيد المالكي، في حكومة السيد المالكي، حكومة السيد عادل عبد المهدي برئاسة مصطفى الكاظمي. السيد السوداني له دور كبير جدا. حتى لا تصير مشاكل، يعني كلها راح تدق صدر وتقول لك اني صالحت قلطت بلطت فقبل لا تطقطقوهن جوانا كلنا نعرفن. انا لقيت الحل حتى لا تصير مشكله بين عبد المهدي وكاظمي والسوداني ومصطفى وش اسمه محمد شيع، حتى تصير مشكله. اللي سوى الصلح بين السعوديه وايران قليط العراق هو نوري عبد المهدي مصطفى السوداني. واللي يسال وين عبد المهدي بالصوره، فاحنا حاولنا نضيفه من الرقبه وجوه، بس هو ما عنده رقبه، ايش يسوي بعد؟ يعني هذا المفاوض العراقي مثل خماسي، بس هذا رباعي. انا شخصيا مقتنع بالمالكي كمفاوض. انا رجال مجربين قدرات التفاوضيه السابقه، لما طلع الامريكان بال 2011 رجعهم بال 2014. رئيس ائتلاف دولة القانون نور المالكي علاقته مع روسيا، مؤكدا أن الرئيس الروسي فلاديمير بوتين سبق أن قال إن الروس لو يمتلكون شخصا كالمالكي لاختاروه رئيسا مدى الحياة. هو شافوه الامريكان قالوا له انت لو عندنا نخليك مفاوض. شافوه الروس قالوا له انت لو عندنا نخليك رئيس مدى الحياة. شافه سعد طعيس بعد ما وصل مصعد قال هذا فارغ كل شيء ما يطلع من عنده. الوحيد اللي اعطاه تقييمه الصحيح هو طعيس، يعرفه طق بطق جاء. وعلى طاري سعد طعيس، غصون شنو ردود الافعال يم مشروع التصالح؟ جاري جمع ردود افعال الزبابيق. اولا مبارك لكم عودة العلاقات مع السعودية وتوقيع الاتفاق في بكين، وايضا افتتاح السفارات ما بين الرياض وطهران بعد مرور شهرين من الآن. اوف مبارك لكم قناة النجباء، هم الأكرم الكعبي وهم تبارك لعودة افتتاح السفارة السعودية. بويا أعتقد أن شعوب المنطقة ودول المنطقة وجماهيرها متلهفة لكل خطوة تهدئة، متلهفة لكل خطوة تسكين. لا يا متلهف، متلهف هاي قناة العهد، هم القيس وهم متلهفين. قيس هم متلهف يا يما. على كيفك سيدي، على كيفك، اهدى على كيفك، اهدى سيدي، اهدى على كيفك. اوكي بس خلينا نشوف دقيقة، خلينا نشوف. الكل ينظر بارتياح إلى هذه الخطوة وأنها ثمرة عراقية وأنها لمصلحة المنطقة وليس لمصلحة فقط المملكة والجمهورية الإسلامية. لا يا مثمر يا قداح، هذا المجلس الأعلى هم مال همام وهم مثمر. يا خالي يا ابويا ايش دا يصير؟ سيدي اهدأ في روح لك، كليتك مو زين عليك سيدي لا توقع مني بهالفضاء وانا انطي وجهي انا. غصون شغلية غير شيء راح يطيح مني الرئيس. غصون جمارة قلبي وسعفاتها لك هذول الولائية هذول. فيديو الطوارئ جاهز. شغلي. بعد أن دخل المستورد بدأ يطغى على ذلك المحلي الذي رافقنا منذ صغر. معجنات بأشكال مختلفة منها التركي واللبناني والسوري والسويسري أصبح المذاق المطلوب هذا اليوم. أما الكليجة العراقية فقدت مكانتها عند الكثيرين. الكليجة فقدت مكانتها عند الكثيرين علي. كليشة قلبي وتمراته. العراق بخطر. شو اسمه هذا الفرن؟ شو اسمه؟ أفران الولاء. الولائية علي. ذكرتني بالولائية. كملي غصون. أوقفي. ما لك علاقة، كملي. بالمناسبة ما عندك نقطة خلاف مباشرة مع السعودية. هذا علي فضل الله اللي كان بالكتائب.
علاوي حضر لي حبيتين تحت اللسان. اذا ما عندكم نقاط خلاف مع السعوديه صار لكم 20 سنه البلد على شنو؟ على شنو؟ غصون فريها فريها. إلى أين الوجهة يا كابتن؟ اريدك بسرعه تطبين بكوكب الارض وخلي ناس يعتبرون نيثك. سيدي السر علينا يا معود سيدي. قنعتني شوف بسرعه اقتنعان مثل ورائي على السريع. طب على السريع. بس قبل لا اقرر اصطدم بالارض، حسين نمونه شنو رايه؟ طبعا العراق هو المستفيد من الاطراف المستفيده لعوده هذه العلاقات، لان عشنا الصراعات اللي صارت وعشنا سوء الظنون اللي صارت والتخندقات اللي صارت. آن الأوان أن تنطلق المنطقة إلى الأمام. استقرار العلاقة بين البلدين معناه استقرار للمنطقة بصورة كاملة. التفاهم الأخير مع الجانب الإيراني ممكن هذا الموضوع يساعد؟ احنا تحفظاتنا على الأداء وليس على السعودية كدولة، يعني السعودية أبناء أخوان وإحنا نعم مسلمين. احنا مسلمين. خطية كان جو الدرج هو انت مرعوبين من اصوات الصراعات بين الدول. طباء يا ابويا يما ولا تقول هو كان مقاول صراعات واستنقلب خلايا نائمة. نمويه كتائب ما عندهم شغل وعمل غير تهديد السعودية. طالع يحكي عبالك مسويه باللقاء برنامج صباح البغدادي. غصون كمل الدنيا راح تنقلب. غصون لا تكملي غصون. لا تكمل. سيدي هذا سبينر مفيد للاعصاب سيدي. شوف والله خليني اشوف اجرب. بالله اوف يا يابا راح التوتر كله بعد يا هي الروماتيز راح احس. ركباتي صارن زينه. والله الصين مفيده للاعصاب والله العظيم، تهدي التوترات دائما الصين. دوس فر غصون كاملي من بعد اذنك. مستوى العلاقات الخارجيه مهم جدا للعراق أن يلعب دور، سواء كان في عمق العربي أو في عمق الإسلامي، وتهدئة المنطقة الذي تشهد يعني على وضع ساخن في بعض الأحيان. ممكن أن تستثمر هذه الأجواء المناسبة والعلاقات الطيبة مع الطرفين لينعكس إيجابا على الداخل في تقديم الخدمات، في رفع المستوى المعاشي، في البطالة، في يعني كثير من الملفات الأخرى. العمق العربي؟ دولة القانون مال مالكي قام يسولفون بالعمق العربي؟ أنا هادئ فر أنا هادئ أنا هادئ أنا زين ما بيشي والله. شوف ما بيشي زين. هسه من أنزع النعال وأرجع ألبسه وأجي أسألكم سؤال. إذا العمق العربي مهم شكو مسوين علي حملة من 2017 ليش قلت السعودية عمق العربي؟ ليش؟ اخي يما اخ يابا فر بعد اي رحم الله والديك. يعني هسه اذا اجت السعوديه ورا هذا الصلح ورادت تسوي مشاريع استثماريه بباديه السماوه، نوري راح يطلع يحكي بالمياه الجوفيه والخسف اللي راح يصير لو يروح يصير رئيس روسيا. وهي مناسبه جيده انه اسال المقاومه مو قنواتهم. تدرون قنواتكم ايش تسوي؟ انا اللي اعرفه موقفكم مغاير تماما للي يصير بقنواتكم. انتم ناس اصحاب مشاكل. امريكا بزرها كنتوا عالين الحرب عليها. ويجي طحن عيوني وانقلب بركان واتنفس الموت بطعم راحة بال. من نلقى النفس بريح الامريكان، من نلقى النفس بموت الامريكان. نعل على الامريكان. مع التحيات تسجيلات 50 سنت تكساس الشارع العام مقابل بازي خانة بكيز. سويت لي واهس والله ارد اشعر. راح احكيها جمله وخلها وين تصير. ما مهتم لان الوضع اذاني. جتاني مقاوم واخطب على الناس وهسه ما عندي شغل والعب بخني. مع التحيات تسجيلات اسمها مو كيف. بس غصون هذا الشعر اللي قاله الاخ الشاعر قديم من الشهر الواحد قبل اسبوعين. هسه المواقف تغيرت والكان عدو صار سديج وجمارة قلبي وسوينا جردة للمواقف السابقة وطاحن جو الفراش. مو لو مو المفروض اكو تبادل مصالح. هسه انت تقول لي ويا امريكا تعال نعادي امريكا، لا مو مصلحة نعاديها. مصالح الامريكية
ومصالحنا. على صينيه ام العراوي، على منبار مقلي، على ليه مشويه وياها معهم بصل اخضر. يا امريكا يا مصالح حجي، جوعتني حجي والله. انا ادري بك انت بدوله القانون، بس حبيتك ما ادري ليش، احس اردقودك وفر بيك مطاعم العراق كلها. هذا المفروض يخلوه وزير التجاره لانه يحس بمعاناه الجوعان، ويروحوا له المواطنين. استاذ اريد الحصه زيد لنا اياها. منطيناك دجاجه وجهها الارض ابو قاطره ومقطوره. هسه خلينا نفتهم شو ويا الامريكان صارت بالصواني؟ بدر وعصائب وسند وكتائب وينهم؟ شو ظلت بس جدورتهم؟ المقاومة شنو رسالتها إلى الرئيس محمد الشاع بخصوص الوجود الأمريكي؟ رسالتنا اكفنا شر القتال. أنا بعيد كمتحدث باسم كتائب سيد الشهداء، ليس متحدثا باسم الحكومة العراقية. اليوم فصائل المقاومة العراقية أعطت فرصة للسيد السوداني ولا تحرجه في أي ملف من أجل أن يمضي بحكومته ويحقق بعض الرخاء للشعب العراقي. تلك المرحلة وسند وكتائب وجند الإمام عموما الإمام علي لا يوجد خلاف لدى كل الكتل السياسية، كان نشاطات واضحة يعني كل الكتل السياسية الشيعية في التعاطي مع الأمريكان على أساس دولة تنبني بإقامة مصالح مشتركة ما بين الدول. خطاب المقاومة هواي يعني صار به شوية تعديل وانفتاح مرونة. شنو خطاب المقاومه صار به تعديل ومرونه؟ تشارجر ده تعدل عليها، SRT صار عليه تعديل، خطاب وارد امريكي هو ايه هو وارد. زين وين اكو مقاومه رسالتها اكفنا شر القتال؟ بابا هي المقاومه تتشكل حتى تقاتل، مو مشكله حتى تقتلهم. انه بيقول لك المقاومه تريد تحرج السوداني، فقررت تحرج نفسها قدام الشعب العراقي كله. زي انا عندي سؤال، ليش بزمن الكاظمي كنتوا تحرجون الكاظمي قدام ما ادري عادي ما تقولون نعطيه فرصه حتى يحقق الرخاء للشعب العراقي؟ صدق ليش؟ بس هنا لازم نوقف وقفه جاده. صح خطاب اعلام المقاومه خرط وجربوش، بس كلنا نعرف اكو قيادات بالمقاومه مستحيل تخرط، لانه ذولا عواميد المقاومه، اوتاد المبادئ، صخره المواقف. وينهم؟ غصون شنو هذا الصوت اللي يمك؟ إنه تسريب غاز في السفينة. اوكي. وين شيخ المجاهدين؟ ناوشني علي دربي الفضاء، اريد انفرد بشيخ المجاهدين. لا حد يوقفني. تفضل سيدي. لا حد يوقفني مهما تصاعدت الاحداث، مهما تغيرت. بالله شوف الشيخ بالله. صدقوني هذا العالم الغربي وصل إلى مرحلة الحطاط. اليوم بعض الظواهر في الغرب يعني واقعا الإنسان يقول إلى أي مستوى ذولا وصلوا. اليوم أكو بعض الحالات يعني في شيء من يشبه نفسه يعيش، يشبه نفسه كلب ويروح يعيش عند أحد الكذا يعطوه راتب يعني يشبه نفسه بالكلب أو يشبه نفسه بالخنزير. هذا انحطاط، هاي نهاية الغرب. ولذلك هم ما يريدون ينتهون فقط، يريدون يخلونها من تصير على طريقه. شيخ طبعا هاي السوالف ما شفتها من رحت للغرب، هذين السوالف شفتهن بال 42 مليون موقع. الشيخ جاردهن جرد واصل للكلاب. شيخنا هاي على اونلي فانز شلون عرفتها؟ ها شيخ متابع بابي جيرل جنى؟ هي بصراحة شيخ من ناحية دوغ مجلوبة، بس نصيحة من عندي، لا عمرك ولا لياقتك تسمع تتابع السوالف. بعدين شنو شفت يعني حملة يريد يجلبون العالم، هي وحدة وصارت مليونيرة البنية من وراء السوالف انت شايفها شيخ؟ جمارتها تلالي. فماكو حملات، لا تحاول تغير الموضوع على ابو يريد يخربونه ويسوونه خنازير وكلاب. بطل هالدوالق شيخ، ماكو كلاوات. مهما حاولت هالمره موضوع كلاوات، قاعدين قدامك ضباط وشيوخ وقائد المقاومه وجاي تسولف لهم على وحده مجلوبه باونلي فانز. جيب الدربيل دا اشوفها. لا كذي جيب الدربيل شوي والله ارد ازوم والله بعد. ها؟ طلعوا بهاء ابو كي كارد. والله هو منحكم ما ادري ايش قد. يلا هو من داخل السجن وفتح قناه. قناه الرابعه ايش عندهم برامج رمضان؟
يقولون خوش برامج عندهم. اجيب الناذور اريد تنوع المقاومه ايش جاي يسوي. المقاومه تسوي اعلانات للجمات. يلا اساس قبل كان يسوي طابق براس الشارع ويسوي لايفات بالسياره ويوزع تيوله. اهو هذا هسه تحكي لك عليه كلمه يطلع 4 لايفات يرد ابني احمد مو انا احبك ادبسز تيل بيك و4 برنامجك. شرطه هاي والله العظيم انسان يصير نشيل بالمونتاج ما اريد احكي عليه والله يذبحنا هذا معود. وما اعرف شنو يصير حبه للتيوله ما تدري منتول يلتقي جوتيل يشتغل ببيك اب صيانه ما ادري. هو طلع من شبل مثل محمد الباوي لو بعده ويا شبل ما ادري هم معلومات قديمه انا ابديت عندي قديم. اعطيني الدربيل ده اطمن على وضع المقاومين بالكره الارضيه شلونه بعده. هسه انت تفتح والاسد يسد. انت تفتح والاسد يسد. النوب النوب لا يعض المقاومه يحظي وتصير كأنك ترمز بلا لولا. النوب تقوم ما تأتمر بأمرة القائد العام الأمرة راح تضيع. حاط أسد بحضنك تضمه لا يشوفه هذا العامري عباله ماخذ عليه تخصيصات من امريكا. المقاومه ملتهين بالاسود واللبوات وشباب كلها خرطت السالفه يمها. بس ابو آلاء ما ضبط يم السالفه. تدرون ليش ما ضبط؟ لان ابو آلاء الولائي اي شاب ولائي من تقول له انت ولائي ضوج الا ابو آلاء رجال يقول لك انا الولائي. مع العلم هو اسمه هاشم بنيان السراجي. عارف السراج ونسب روحه لقب الولائي. يعني تخيل واحد متخلي عن عشيرته حتى يصير مقاوم يعني افا هذا حتى ما يصير بتعديل ومرونه. رجل شرس. تتذكرون شلون كان شرس؟ خلينا نشوفه بالله خلينا نشوفه شو يسوي هسه. اننا في المقاومه الاسلاميه في العراق. شنو منو؟ وكل بلدان محور المقاومه لا نتحرك وفق اهواء ونزعات المتربصين والموتورين. شلون؟ كيف؟ ولا نتوقف وفق رغبات السياسيين فللمقاومه رؤيتها. منو؟ الناضجه ووعيها المتين ومواقفها الصلبه. بس عيد الاستاذ ما سمع منو؟ فلا يضرنكم طنين الحاقدين. علي كم مره قلت لك ست شبابيك السفينه لا طب علينا طنين الحاقدين. كل شيء ولا طنين الحاقدين كل شيء ولا خوب اذا لاحق الطنين الحاقدين بشعب رجلك الليل كله ما تنام. كل ساعه سويت يوغا حتى تحك. شوف ابو آلاء الطنائي ضد الطنين وراح يظل وحده بالمقاومه مثل الطني وحده وراح يقاوم الامريكان. يلا ابو اللول طن حبيبي. فان الحاكم بمعادله الرد هو اراده الشعب. فكلما ازداد ايمان الشعب بحقيقه ان انهاء الاحتلال لا يمكن الا بالعمل المسلح تصاعدت وتيره عمليات رجال المقاومه الابطال. وكلما ركن الشعب إلى خيار العمل الدبلوماسي فسحنا المجال أمام المشتغلين فيه ليقدموا ما عندهم. وقف شو هذا ذبها براسنا؟ شو ذبها براس الشعب؟ لا يا الكعبة راح يلبسنا القضية ويا الأمريكان. لا لا يا أنتم مو كنتوا خالد تطنون وإحنا ماكلين تقرص ولا تهرش؟ والله إحنا مقاومة ديمقراطية ما متعاجزين إحنا لا استغفر الله. بس طلعت من طنيني وطبت بطنينكم بعد شو تسوي يا اخوي؟ عاد كل واحد هو وطنينته. زين وال50,000 بقايه اللي طوعوا ابو آلاء الطنائي صار سنتين مختفي. انا عبالي ملتهي يدرب بال50,000. احنا قلنا راح تصير بينا ملاريا هسه. ذبها براسنا ماكو اختلافيه.
ال 50,000 وين معود؟ اليوم انتم تحرضون هواي على انه نذهب لاستهداف الولايات المتحده الامريكيه. لا ما نحرض من اللي يحرض؟ اني شيخ كاظم زين اني لو ابو علاء الولائي اللي جمع 50,000 مقاتل وقال لا هو الكتني بالموضوع انه ال 50,000 مقاتل بهم 6,000 من اربيل، هو وينهم؟ اريد اسال. نحن تحدثنا عن الاتصالات التي جاءت، وبالتالي اعتقد بعض، وهذا سر انا افشيه، ما ادري يسمحون لي الاخوه في الامن، لكن تم استخدام بعض التخصصات في هذه المتطوعين وبعض الكفاءات الخاصه. اكيد نحن فصائل المقاومه لسنا مراكز تجنيد يعني. ال 50,000 وين راحوا يعني شيخ كاظم؟ 50,000 وين؟ يعني إذا تحب تزورنا وأنطيك الملفات بالكامل وتتأكد من هذا الرقم. أنت روح حبي وخذ وياك هاي طن صورهن وارجع سالم غانم طن. شوف افترت بابا احنا نحرض على استهداف القوات الأمريكية. احنا لازم نسوي الجردة مال 50,000، واحنا اللي نقرر اكو مقاومة لو لا. هاي طلعنا احنا المقاومة مو هم. اخوي احنا والله صوجنا احنا دزيناهم يقاومون، هم مسيرين مو مخيرين ترى. زين احنا دفعناكم، انتوا ليش تصيروا عرباين؟ ايش بيك انت؟ هاي هيك طلعتوا تسمعون كلام الشعب؟ يعني نقول لكم قاتلوا تقاتلون، عادوا امريكا تعادون، صالحوا تصالحون، طنوا تطنون. زين ليش ما دفعناهم وعربناهم تجاه اشياء برودكتيف اكثر؟ يعني اي اقترب فريق الجهد الخدمي والهندسي من إنجاز أعماله الكاملة في منطقة شاكر العاني. نحن الآن نتواجد بمنطقة الحرية وتحديدا في شارع شاكر العاني، هذا الشارع الذي كان غير مؤهل على مدى سنوات. ممتاز، انتقلوا للبناء والإعمار بالاشتراك مع الأخوة بالحشد وبلطوا شارع شاكر العاني. مو صحيح؟ ممتاز. بعد ايش يسوون؟ احنا اليوم كاسين منطقة شارع شاكر العاني اللي هي وين صار هاي بالتحديد؟ بالحرية. منطقة الحرية هذه منطقة طبعا زراعية ومحرومة وفيها حقيقة استعداد للتطور. احنا رفعنا قيمة المناطق اللي دخلنا بها، يعني البيت اللي كان يسوى له 20 مليون صار يسوى له 30 مليون، بعضهم ضاعفت قيمة بيته. يعني الناس شعرت بالغنى، يعني نقلنا الناس من الطبقة الفقيرة إلى الطبقة المتوسطة. اليوم باشرت مديريتنا مديرية الهندسة العسكرية بإكساء الشارع الرئيسي لشاكر العاني الذي يبلغ طوله 630 متر. زين هم ممتاز والله. نقدر نقول 2 شاكر العاني، اكو منطقتين شاكر العاني، يعني مثل الكرادة، شاكر العاني داخل شاكر العاني خارج يعني. ممتاز. ممكن ننتقل لغير شارع عاد؟ ممكن؟ بدأنا في الكرخ، بدأنا في منطقة شاكر العاني، الآن العمل على نهايات إن شاء الله. لاحظ أنه العراق به تقريبا 2,400,000 شارع و42 مليون موقع. ممكن نعوف شارع شاكر العاني وننتقل للشارع الوراء؟ فارق كبير في الوضع الخدمي يلمسه أهالي منطقة شاكر العاني. فريق الجهد الخدمي والهندسي الحكومي يحقق نسب إنجاز متقدمة في منطقة شاكر العاني ببغداد. نشيل الشعب كله حتى يسكن كله بشارع شاكر العاني حتى يستمتعون بالخدمات. غير شاكر العاني رحمة شاكر العاني. شرفنا اليوم بزيارة كريمة من دولة السيد رئيس الوزراء المحترم إلى منطقة العمل في شاكر العاني. متى يشتغل؟ بعد ما يشتغل بعد قائد قوات حلف الناتو ايش وقت ان شاء الله يزور شارع شاكر العاني. جبت لك هذا حتى نريحك سيدي. يابا جيب والله جيب والله فرني اهدى سيدي. اي موت هذا ارتحيت؟ اي هذا مهم. خليه ممكن ننتقل لغير شارع بلا زحمه. غصون كلش لحيتي. ارتاح. احنا بدأنا يوم 4/11 في 5/11 بالاحرى في منطقة شاكر العاني. اليوم الحمد لله المراحل النهائية في منطقة شاكر العاني. اليوم نتواجد بمنطقة شاكر العاني في منطقة الحرية. السلام عليكم. شلونك اخويا؟ الله يساعدك. شلونك؟ احكي لي شنو اللي قاعد تسوي؟ والله جاي نبلط شارع مال حي شاكر الحي العاني. شاكر العاني. شاكر العاني. نعم.
شاكر العاني، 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 شاكر العاني. هل تود مشاهدة منجز تبليط شاكر العاني؟ شاكر العاني نبتي نبتي. فر خليني اجاوب والله. اي شويه لا اشتغل اي لا اشتغل. المقاومه ما تسوي شيء غير هالشارع. شاكر العاني، شاكر العاني، شاكر فر بالله خذي لي فره بشارع شاكر العاني اريد اشوفه. شوف والله شارع حلو وخوش تبليط وعاشتيتكم. خط اصفر بالنص وشارع ابو الماطور خطف جيد ممتاز. شوف يعني لا تنظيم حلو ترتيب خلص الخط الاصفر. وهنا انت والثقه تمشي. ابو العموشه الا شويه طبينا ابو العموشه الحمد لله الله ستر. وهنا بلش يخلص التبليط. هنا بلشت الطسات تكبر شويه وانتهى التبليط مع شارع شاكر العاني. هاي محاكاة لأجواء الطبيعة والصحراء. حتى المواطن الساكن بشاكر العاني من اللي يريد يطلع من أجواء منطقة شاكر العاني ويحب ياخذ العائلة مع الخيمة ويعملون باربيكيو بنهاية شارع شاكر العاني. فجاي هذا التبليط بخدماته بتبليطه بطنينه بمناطق الترفيهية بمراسلي قنوات المقاومة اللي فارشين هناك. المراسلين بايتين بالمنطقة. المواطن بمنطقة شاكر العاني يفتح البردة ينمد له ماي. شنو رأيك بتبليط الحشد؟ بس تمد راسك تطلع لايف بالانوار رأسا. كل حركات الشناين تلقاها بأرشف قناة الغدير. فتيمنا بشارع شاكر العاني العراق كله راح ينبني مثل شاكر العاني. بس انتظروا الجهد الهندسي مال ابو علي الكوفي راح يصرفوا لهم 600 مليار دينار على الموازنة الجديدة. وان شاء الله يسووكم يسووا لكم ايش دا يسوون المقاومة غير بعد نشاطات بالله غير الدربيل بالله بدي اشوف ايش دا يسوون المقاومة بعد هسه. هناك هزات ارتدادية اللي هذه كانت أكثر تربك العمل لأنه تعرف مثل ما بديت تنظم شيئا فشيئا بديت تبني بيوت واطئة الكلفة بديت كذا هذا الحشد كله دا يقوم به يعني بيوت واطئة الكلفة؟ نعم اي نعم يعني بلشتوا ببناء اي نعم بيوت واطئة الكلفة؟ نعم طلعنا سندويش منال والحديد وغيره قام يطلع هناك وايضا حداد يطلع بيوت واطئة الكلفة؟ نعم بدأوا يسوون وصار تنسيق مع محافظ اللاذقية وحلب بيوت واطئة الكلفة؟ نعم واخذوا مساحات شاسعة من عندهم وسكنتوا لها بيوت واطئة الكلفة؟ نعم الحمد لله بدأت تبني بيوت واطئة الكلفة بسوريا. أصدقاء السوريين الله يكون بعونكم على مصيبتكم اللي صارت مصيبتين. بيوتكم انهدمت والبديل سندويش بنل. النوب مو ببلاش دافع عليها فلوس. فلا سامح الله إذا لا سامح الله لا يقولها إذا صار زلزال لا خذني سندويش بنل يحترقن قبل ما يتفلشن والله العظيم. فالله يبعدكم عن الاثنين الزلازل والمقاومة. والله العظيم. هسه تبليط وبناء وسندويش بانل وبيوت واطئة الكلفة وانفلونسرز ولايكات واضح انه المقاومة مو صاير عندها مرونة لا صار عندهم رخاوة همات. واضح انه الوضعية كلش متغيرة لانه تسوي هواية اشياء بس ما تقاوم. فشنو اللي يرسموا له؟ شنو وين يريد يروحون؟ فصائل المقاومة او الاطار التنسيقي اليوم يريد يدير دولة ويريد يقوي دولة، احنا نريد نخلق دولة المقاومة. الفصائل وكل من شكل الحكومة يرى أن تكون هنالك حكومة مقاومة، دولة مقاومة. يعني كافي احنا بعد فصائل متعددة تقوم بقصف القواعد. نريد أن نخلق دولة قوة إقليمية تكون يعني تقف بوجه الولايات المتحدة الأمريكية، مو أقول حرب وإنما دولة تحتز بقوتها بسلاحها بإمكانياتها الداخلية وتعتمد على هذه القوة ومن ثم تفرض إرادتها على الولايات المتحدة وغيرها من الدول. كافية السوالف مال الزعاطيط فصائل وهذا الخرط ونهدد وهذه طنين خلاص كبروا وصاروا دولة. بس هذا بالعصائب ما ادري شو اسمه هذا اعترف بثلاث شغلات مهمة. الأولى برط الخطة يريد يسوي دولة مقاومة من جوا لجوا حتى تصير ضد أمريكا بعدين بس يتعاملون وياهم بين ما يصيرون أقوياء وبعدين يقلبون عليها على أساس شلون كمش الأمريكان دولة مقاومة صارت عندنا ما نقدر نتعامل وياها. اي فالمقاومة هسه ملتهين بتبليط شاكر العاني مو وقت أمريكا وهالتفاهات. شاكر العاني دا يتبلط شنو أمريكا؟ زين دي ملكهم البيوت خطية بشاكر العاني. عيني دير يو اس اي
the resistance wants to fight you later not now later coming soon يعني سيزون جديد افتر شاكر الاني زفت فينش طبا يابا هاي صواريخ وقعن على بيوت العالم ما لكم علاقه هاي بالمحيط. الشغله الثانيه اللي قال عليها السيد استاذ هنا ما اعرف شو اسمه، اعترف بتفاهه الفصائل وانه شغل كان مال زعاطيط. شلون من ترجع لحسابك بالفيسبوك وتقرا المنشورات تقول ايه عايش كاتب اني كاتب صباح الخير؟ هاي شو التصريحات شو تقولهن؟ 50,000 متطوع؟ ايه. والشغله الثالثه اللي اعترف بها انه اعترف بقصف البعثات الدبلوماسيه. راح تقول لي شلون؟ هو قال قصف القواعد العسكريه، اقول لك لا حبي لا، هم كانوا يقولون على السفاره الامريكيه السفاره الامريكيه لا تعتبر بعثه دبلوماسيه؟ طبعا ليست بعثه دبلوماسيه ولا يوجد بها فيزا ولا تستقبل ضيوف ولا ترحل ضيوف ولا تستقبل موظفين ولا رعايه. فيها قطعات عسكريه وفيها 2500 جندي وفيها ومحيطها اكثر من استهدافها مشروع؟ 25,000 قطعا استهدافها مشروع لانها كانت سبب رئيسي في تحركات CIA وتحركات للموساد. فأنا وياكم انه تصيرون دولة مقاومة، بس حتى يتحقق هذا الشيء المشروع يحتاج شغلتين، دولة ومقاومة، واثنين ماكو بالعراق. وحتى لو اكو هذين الاثنين ما يجتمعن سويا. هاي بيها راية هاي؟ لا سيدي بيها بيرق. بيرق. راية بيرغ مضطرين نروح للفار. لا حبيب قلبي، خل اوضح لك المساله، خف مش تبكي عليك. الصواريخ اللي كانت تنطلق صاحبكم الكاظمي كان يطلق الصواريخ وكان هو يسوي هاي الزعزع. وقف، هذا اختلف على نفسه بنفس اللقاء. وقف طلع الكاظمي هو اللي يقصف. الكاظمي شيال الدعوه، الرجال مقصوف ترى مو قاصف. لعد ليش تريد تسوي دوله مقاومه؟ المفروض الكاظمي يسوي دوله مقاومه هاي. لان هو كان يقصف. المقاوم بالعراق طلع الكاظمي مو ابو الاء الطنائي. زين دقيقه هسه اذا هذول كلهم تصافوا منو ظل العدو؟ هذول ما يعيشون بدون عدو، هذول ايش راح يسوون؟ علي من راح يطنون؟ علي من راح يحجون؟ 70 قناة ايش راح تسوي؟ وأن نواجه الولايات المتحدة الأمريكية ونواجه أيضا بريطانيا ونواجه هولندا وفرنسا، هذه الدول نعم غريبة عليك. مجموعتنا صعبة يا ولد. هولندا وبريطانيا وفرنسا والولايات المتحدة والله سهلة مو كلش أقوياء. احنا متعودين نلعب ويا تايلاند ومكاو وفيتنام. هولندا زين، هولندا ليش نواجه هولندا اخي؟ ليش؟ لان عندهم جامخانات. ليش؟ ايش معنى هولندا؟ ليش ما نواجه النرويج؟ ما تسالنا بالله صدق ما دام انت نرويجي. بعد من تريد تواجه بالله ازهر النرويجي؟ ألمانيا مشهورة بالصناعة، ولكن ألمانيا أيضا المخابرات تشتغل في العراق. بشير شو الذي يحاول أن يخدع شبابنا أحد موظفي المخابرات الألمانية. بشير شو نعم في محطة التلفزيون الألمانية عندما يخرج إنما يستهدف العمامة، يستهدف الحشد الشعبي، نعم يدافع عن المحتوى الهابط ويدافع عن المتسافلين. نحن لا نقول بشير شو مجرد قرقوز ليس له قيمة، ولكن انظر من وراء بشير شو، وراءه التلفزيون الألماني، أي وراءه المخابرات الألمانية. افترت عليه شاكر العاني. أنا مشروع متكامل شنو؟ حتبلطوني عمو شنو؟ بس بلطوني كلي بالله رجاء، خاف توصل للرجل وتصير تراب. أنا أدري خوتكم للكفة، ما ظل لهم بس أني. افترت يا ولد والله افترت علي. زين أنا أبث على قناة ألمانية وقلت علي مخابرات ألمانية. زين أنت إذا نرويجي ليش مو مخابرات نرويجية؟ جمالة قلبي ومخابراته. شو ظاهر الأمور اقول لك ما ظل عندهم احد بس ثاني ما يقدر يحجون بعد على الامريكان ولا غنم احمد هسه البشير شو. زين انا القرقوز، مع انه انا يعني القرقوز راح اسال سؤال، اذا الامور زينه صارت بالارض، النت زين، انليمتد سبيد ما يوقف جرده، مقاولات، شارع شاكر العاني بلطوه، قاسم مصلح خبير زلازل صار، سندويتش بانل وصل لسوريا. بس انا وحدي ظليت بهالسفينه وبهالفضاء، ارجع للارض ما اعرف شو اسوي.
ارجع للارض. شو تقول عدنان؟ شو اقدر اسوي عدنان حتى ارجع مواطن صالح ويصالحوني؟ حبيبي لازم تغير الموجة، كم جوبر حالك حال البقية، لازم تربط فيش استاذ. هي السعودية اللي شادين وياها صار لهم 20 سنة، شن جوبر ونزل. انت هم احكي لك كم حكاية هالشكل، قول الحشد دا يبلطون، وانترنت سريع، امدح الصين شوية يا اخي، قول اغراضهم زينة، شيل لك تليفون صيني، شبيك؟ لا وشوف الصدفة، أنا أكثر أكل أحبه تشاينيز فود. إذا رتب وضعك يا حبيبي، أنت ما عليك بهالسفينة، إلى متى تبقى معلق بيها؟ بنزينك راح يخلص، وش قد تبقى بالفضاء؟ لازم تفكر بشكل جيد أستاذ، ثم بعدين أنت إيش عندك ويا الفصائل؟ اتركهم، عوفهم يا عمي، اترك الفصائل. اطلع من راسي عدنان، اطلع من راسي. عدنان انا اختلافي وياهم على الاداء ولا الاشخاص انا احترمهم الله يشهد. هسه تحترمهم ما تحترمهم الامور جاي تتجه للسلام. لا تظل وحدك مثل الشادي. علاوي اليوم يمك، باكر علاوي يرتب اموره مثل ضياء الموسوي. انت وين تنطي وجهك؟ ايش بيك؟ فكر بشكل صح. صدق عدنان، واخذ مقاولات واكمل شارع شاكر العاني باقي له كم كيلو يراد له تبليط، وما اقبل لو يخصصوا لي 600 مليار دينار واسوي الجهد البشيري، لو اسوي مركز دراسات بحثي ما بي لا بحث ولا دراسه. يا حبيبي يا بحث، هو من اللي يفكر بالبحث؟ المهم انت تسمع الكلام عين. اذا يريدوهم مسلمين انت صيح مسلمين، واذا يريدوهم اعداء قول هم اعداء. هي هاي. زين عدنان، مو خاف يتخاربون، هذا صلح صيني عدنان. اخوي انت لا تصير تطوه. اي اذا تخاربوا انت شنو مشكلتك؟ مركبتك يم بيتك ونقرة سلف وتطفر بيها. هي الدنيا هالشكل يا اخويا. اذا ما تروح للفضاء تعال الاربيل، اذا مو الاربيل استاذ تعال يمي. المهم شد حيلك وخلي اسوي وياك مقابله. يلا. بس المفروض اني التقي بيك عدنان. انت ايش تلتقي بيه؟ انت من يحبك ومن يريدك يا معود. انا علاقتي بيهم شويه زينه. بعد خالد السراي يجي يمي، حيدر البرزنشي يجي يمي، انت من يجي يمك؟ اسمع الكلام وخلي ارتب لك امورك وترجع لديرتك وناسك وارضك. بطل من هالسوالف هاي. صار استاذ، بس اعطيني كم دقيقه اعزل هنا واجيك. وانت اصلا ايش جابك هنا؟ شلون صعدت للفضاء؟ شو اخوي غير طفرت. انا طفرت قبل الصلح بيومين، عبالي اجي يمك طلع ما بيك خير. المهم راح ارتب اموري وارجع. عدنان تعال. عدنان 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 صفقة عدنان طاي. وانتظروا لقاءنا بعد شوية. عندي كلمة جدية خليكم ويانا. مشكلة أطراف ما يسمى بالمقاومة، وأنا أول من سماهم مقاولة وضاجوا بوقتها. المشكلة الأساسية مو بالفعل، مشكلتهم الأساسية مو بالفعل، مشكلتهم الأساسية بمن يقوم بالفعل. من نقول السعودية عمقنا العربي نصير عملاء، بينما هم من يجيهم الأوردر تصير السعودية عمقنا العربي وكنا مسلمين. من احنا نقول لازم العراق تصير علاقاتها متوازنة مع أمريكا وأي دولة ثانية بالعالم، حالة حال أي بلد بالعالم، نطلع جوكرية ولد سفارات، بس من يصير مصلحتهم يهادنون أمريكا يقولون والله المقاومة بكيف الشعب مو بكيفنا، احنا ما لنا علاقة طنين هذا وما أدري شنو. لما حرضوا علاقة الريهام لأن التقت بالقنصل الأمريكي في فعالية اجتماعية بعيدة عن السياسة، عادي ومو جريمة، ويطلع كاظم الصيادي يبرر جريمة قتل ريهام ويلزق لها تهمة العمالة، بس هم من تفتر عليهم السفيرة نفر علاقات دبلوماسية طبيعية هاي.
ولما يختلفون ويا مسعود يسوون مهرب نفط لاسرائيل، بس من يحتاجون اصوات حزبه بالبرلمان يصبح بيضه القبان. بلاس خارت، مقتدى، الحلبوسي، خميس، علي حاتم، رافع. حتى أنا مليت من كثر ما أحكي على تناقضاتهم وتقلب مواقفهم، ويا ريت تناقض بالقول عادي مو مشكلة، كنا نغير آرائنا طبيعي. تناقضاتهم بها صواريخ وتهديد وقتل وخطف وتهجير، ونرجع ونقول المشكلة مو بالفعل، المشكلة بمن يقوم بالفعل. هم يريدون ياخذون كل شيء، هو يريد يصير كل شيء، يريد يصير مقاوم، مقاول، ويريد يصير مفاوض، يريد يصير مقدس، يريد يصير ليبرالي، يريد يصير دولة، يريد يصير خارج الدولة، يريد يصير القانون، يريد يصير شيخ، أي شيء، عشيرة، دين، أي شيء، وكل شيء المهم يصير شيخ. كل شيء. واللي دا يصير بدياله، اللي دا يصير بدياله هو نتيجة كل ما ذكرناه قبل شوية. غصون سوي لنا زبدة على دياله. أهلا بكم في تقنية الزبدة. الحديث عن المشاكل الأمنية الأخيرة في ديالى هو جزء مرتبط بمشاكل أكبر وأخطر متعلقة بالوضع العراقي ككل. جماعات المسلحة والميليشيات متغلغلة في ديالى ومسيطرة إلى درجة أن المجازر التي صارت بالفترة الأخيرة خلت المسؤولين بدءا من رئيس الوزراء ما قدروا يغيرون مناصب أمنية ومنصب المحافظ رغم المطالبات، وهذا مثال على سيطرة جماعات معينة على ديالى. ديالى من المناطق المهمة استراتيجيا، كما أنها معبر مهم لبضائع تجارية تأتي من كردستان إلى بغداد، وبها منفذ مع إيران. لكن مو هنا القصة. بالفترة الأخيرة صار توجه عراقي ودولي واضح لاستثمار الغاز، وهذا يعني أن العراق راح يستغني عن الغاز الإيراني، فيما لو مشى بالموضوع. وتعتبر ديالى واحدة من أهم المعابر للغاز، ومن خلالها يمكن للعراق الاكتفاء ذاتياً. ديالى بها حقول غاز كبيرة، ومن ضمنها حقل المنصورية، وعدم استقرارها يشير إلى أن أكو جماعات ما تريد العراق يستغني عن غاز الجارة. السيطرة على مناطق في محافظة ديالى تعني السيطرة على موضوع مقلق إقليمياً. السيطرة على ديالى راح يحولها إلى معبر آمن لتجارة مادة الكريستال مات، وكذلك تهريب الدولار من العراق. الميليشيات وجماعات مسلحة تابعة لبعض العشائر تتقاسم السيطرة على مناطق في المحافظة بنسب وأهميات مختلفة. بالتأكيد الميليشيات تحاول فرض سيطرتها بالكامل على مناطق المحافظة المهمة وإزاحة الجماعات الأخرى المنافسة وإن كانت قليلة، ولهذا من تصير خروقات معينة تشوفون هاي العمليات الانتقامية المبالغ بها. راح ترجع تسألني وتقول لي ليش ديالى مرتبطة بالوضع العراقي ككل؟ راح أقول لك ديالى أيضا تتعرض لتغيير الديموغرافي قديم كما تعرضت جرف الصخر ومناطق أخرى. أنا لا أعلم ما هي النتيجة التي ستتشكل إذا جمعنا المعطيات السابقة. حاول أن تجمع وتفهم. يا هلا ابو عمار، استريح. صبي قوي استاذ عدنان، اقوى. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. شلون شفتك على المركب؟ يعني بعد هاي بعد غير صارت. زين ليش انت تصير وسواس؟ وي اني؟ اي شلون؟ تقنعني بالهاي. انت عاجبك هيك وضع يعني؟ ما ظلينا بس انا وياك. يعني عاجبك هيك بالفضاء وتاركيها الهم؟ ترى كلها تصالحت والامور زينه والهاي. شنو الوضع؟ انا ما اتصالح. ليش اللي قال لك احنا متعادين اصلا؟ لا يعني قصدي انه اكو مبادئ ما ممكن نتجاوزها. مبادئ هي تتعلق بالبلد، تتعلق بالوطن. واللي يرفعوها الشباب احنا نريد وطن. وشغله كلش بسيطه. لا تميزون بين واحد واخر، ولا تتخيلون هذا البلد ممكن احتكاره بالنسبه لكم. لا، العراق اكبر منكم وانتم كلش صغار. جاي احس انه انا فززت اشياء كان مسكوت عنها. صح. هذا الشخص اللي تعرضت الى تنمر كبير واساءه كبيره بسببه يحلم يجي للعراق بعد يسيء الى ناس اخرين. المنبر يعني حقيقه يعلم الناس الاخلاق. اما الناس اللي انا شفتهم اليوم يتخيلون انه هم ينتمون للمنبر ويستخدمون هاي الالفاظ، لا، انا عندي تحفظ على هيك موضوع. المنبر يعلم اخلاق.
الناس اللي اساءت الي وجاي تسيء الكثير من الاعلاميين الوطنيين والمهنيين، لا هذول ما لهم علاقه بالمنبر. انت الوحيد اللي تنافسني بعدد الاتهامات الموجهه لك. يعني انا كلش متقاربين. يعني يمكن بالعراق بس انا وياك اللي هالقد اتهامات علينا. بوحده بس ما توجهت لك، اتهام واحد. انه فشروا مو فشروا هم عليك. يعني على اعراض وهذه. الى تنافستني. ايوه سكور واحد. ايوه ليش يروحون على هالقصص؟ اي هاي شوف، هاي ثقافه دخيله. هاي ثقافه اجتي للعراق بشكل متاخر. انت شفت اللي صار ويا نور صبري؟ اي انا بصراحه كلش تألمت عليه. كلش واتصلت بيه قلت له تعال للبرنامج، انا داعم لك تماما. هاي ثقافه دخيله على العراق انه نتهم المخالف انه بالراي بامه وبعرضه وكذا. احمد، انا امي توفت عمرها تقريبا 83 سنه. الله يرحمها ان شاء الله. زين، ابدا ما لها علاقه لا ببعث ولا باحزاب ولا بكذا ولا بكذا. زين، يتم اتهامها ويتم التنكيل بعائلتي بهاي الطريقه. هاي ثقافه دخيله على العراقيين. ثقافه التنكيل بكل شيء حلو. كل شيء حلو ما يحبوه. بغداد كل شيء يشوه بغداد، اوكي ممكن. بس هذا مو وجه العراق. مو وجه العراقيين يا حبيبي، هذا مو وجه العراق. بوحده من حلقاتك الجايه ورا ما ترجع من العطله برمضان ورا رمضان اريد اسوي الاتي. انت تسوي حلقه على اي موضوع، انا اريد اطلع وياك كل شيء ما احكي بس اباوع. فتطلع انت تقدم وانت عادي تسالهم طبيعي، وانا اطلع بس احط نشاشه على صفحه بس قاعد هيك. والله كل شيء اسوي. استاذ القلم يخلوه براسي. شرفتني عدنان، نورتني. شكرا جزيلا. شكرا لك. مشاهدينا هاي كاميرتنا هنا. مشاهدينا شكرا جزيلا، نشوفكم الحلقه الجايه، تصبحوا على خير. باي. حبيبي